سميع الله لمن حمده ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت انك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم